الحمد لله تفضل وأنعم وفضل وكرم وأباح وحرم. أحمده حمدا كثيرا مباركا يليق بمقامه الأعظم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة من أخلص لربه وأسلم. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث بالدين الأقوم لجميع الأمم، صلى الله وبارك عليه وعلى آله وأزواجه وأصحابه وأتباعه وسلم. أما بعد، فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله رحمكم الله. اغتنموا الأيام قبل فواتها، وأحسنوا أعمالكم قبل موافاتها. تتصرم الأعوام عاما بعد عام، والناس في غفلة النيام، يشاهدون المنايا وتفجأهم الآفات والبلايا. وهذا عام قد ودعتموه، شاهد بما قد أودعتموه. ثم تأملوا رحمكم الله على أي شيء تطوى صحائف هذا العام. هل على صالح الأعمال أم على غفلة وتفريط وإهمال؟ فيا ترى من هو الملام؟ أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. نعم أيها المسلمون، في مسيرة الإنسان إلى ربه فتن خطافة وابتلاءات جذابة، ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. الابتلاء من سنن الله عز وجل ليتبين الذين صدقوا وليتبين الكاذبون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. وعند الابتلاءات عباد الله تخشى الانتكاسات. عند الابتلاءات تخشى الانتكاسات. معاشر المسلمين، تقلب القلوب وتحولها من أعظم دلائل سلطان الله على القلوب. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله ولرسوله إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. فمن تثاقل عن الاستجابة وتباطأ عن القبول فلا يأمن أن يحول الله بينه وبين قلبه. أيها المسلمون، الثبات على الدين مطلب عزيز، ولزوم الجادة مقصد ثقيل يحتاجه المسلم في حياته كلها. ثبات أمام الشبهات، وثبات أمام الشهوات، وثبات أمام الفتن. يثبت الله الذين آمنوا بالقول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين، ويفعل الله ما يشاء. وعن سبرة بن فاكهة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قلب ابن آدم بين أصبعين من أصابع الرحمن، إن شاء أن يزيغه أزاغه، وإن شاء أن يقيمه أقامه. رواه ابن أبي عاصم في السنة وصححه الألباني. وعن المقداد بن الأسود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قلب ابن آدم أشد تقلبا من القدر إذا استجمعت غليانها. رواه أحمد وغيره. وعن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. فقلت: يا رسول الله، آمنا بك وبما جئت به، فهل تخاف علينا؟ قال: نعم، إن القلوب
بين أصبعين من أصابع الله يقلبها كيف يشاء. رواه الترمذي بسند صحيح. معاشر الإخوة، والخوف من الزيغ بعد الاستقامة، والفزع من الضلال بعد الهدى، كل ذلك حاضر في صدور الربانيين الراسخين في العلم أولي الألباب. اقرأوا إن شئتم. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يقول الإمام ابن بطة العكبري رحمه الله: اعلموا رحمنا الله وإياكم أن من شأن المؤمنين وصفاتهم وجود الإيمان فيهم ودوام الإشفاق على إيمانهم وشدة الحذر على أديانهم، فقلوبهم وجلة من خوف السلب قد أحاط بهم الوجل، لا يدرون ما الله صانع بهم في بقية أعمالهم، حذرين من التزكية متبعين لما أمرهم به مولاهم الكريم، حيث يقول: فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى، خائفين من حلول مكر الله بهم في سوء الخاتمة، لا يدرون على ما يصلحون ولا على ما يسوءون. قد أورثهم ما حذرهم تبارك وتعالى، أورثهم الوجل حين يقول: وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. وهم بالحال التي وصفهم الله عز وجل، حيث يقول: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. فهم يعملون الصالحات ويخافون سلبها ويخافون من الفواحش والمنكرات وهم موجلون من مواقعتها، وبذلك جاءت السنة عن المصطفى. انتهى كلامه رحمه الله. والحكماء يقولون: قد يكون تحت صفاء الأوقات غوامض الآفات. قد يكون تحت صفاء الأوقات غوامض الآفات أيها المسلمون. ومن أجل أن يحذر العبد من هذه الانتكاسات والتقلبات فعليه بمراقبة ربه في السر والعلن والظاهر والباطن، وعليه حفظ وقته ولسانه والجد في عمله والبعد عن الغلو والجفاء، وليحذر الهوى والعجب والرياء. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. قال أهل العلم: الطاعة توجب القرب من الرب، والمعصية توجب البعد عن الرب، وكلما اشتد القرب قوي الأنس، وكلما زاد البعد قويت الوحشة. أيها المسلمون، ولقد ذكر أهل العلم جملة من الأسباب المعينة على الثبات، منها العمل بالشرع، فيقول عز شانه: ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا، وإذن لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومنها ملازمة كتاب الله عز وجل، يقول جل وعلا: قل نزله روح القدس من ربك ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. ومنها صحبة الأخيار، يقول عز وجل: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. ومنها البعد عن مواطن الشبه، شهوات وشبهات. من سمع بالدجال فلينأ عنه. معاشر الإخوة، لا صلاح إلا بالثبات،